السلام عليكم. بالنسبه للاخوان اللي عندهم ان بروبليم في لي زيكزيرسيس وتيقولوا ان ديما خاصنا ليكزيرسيس وخاصنا نكوريجي. هنا لقيت لكم واحد الحل. هو سيمولاسيون سور بيسي. ترسم لو مونتاج. هنا خدينا باغ اكزومبل كورون كونتيني ترسم مونتاج. خدينا باغ اكزومبل نابليكيو لا تيورم دو تيفنا. هنا l'exercice هو هذا. Donc on détermine la tension EAB avec le théorème de Thévenin. Donc AB هي هذه. هما دي لي بوين AB. Alors on applique le théorème de Thévenin. يعني نحيدو لا شارج. Donc المونتاج غيولي هو هذا. Donc نحيدها لا شارج. Après on détermine R Thévenin و O Thévenin. Donc هنا عندنا دو جينيراتور، واحد جينيراتور دو طونسيون واحد جينيراتور دو كورون. Alors باش نحدد التيوريم R Thévenin. Donc نكون سيركويتي جينيراتور دو طونسيون جينيراتور دو كورون تيبقى اوفر. الوغ تيولي عندي هادو جوج اون سيري اون باراليل مع هاد لا ريزيستونس. دونك عطاتني 1.5 كيلو اوم. بور ديتيرميني او تيفنا دونك بيسكو عندنا دو جينيراتور نخدمو بالجينيراتور الاولاني ابري نخدمو بالجينيراتور الثاني. دونك الجينيراتور الاولاني نخدمو ب 9 فولت والاخر جينيراتور دو كورون نخليوه اوفر. دونك هنايا جوج اون سيري نديرو ديفيزور دو طونسيون غنلقاو او تيفنا الاولى اللي هي 4.5 فولت. دوزيامون نكون سيركويتي جينيراتور الاولاني ونخدم جينيراتور دو كورون. دونك هنا لاحظنا هاد ريزيستونس ديال 1 كيلو مع 3 كيلو الي اون سيري حيت لو كورون مبقاش يمشي لا شارج. دونك غندير ديفيزور دو كورون وغنلقى لو كورون اي 2. هاد لو كورون اي 2 هو نفسه لو كورون اللي تيدخل لا ريزيستونس ديال 3 كيلو اوم. دونك كنلقى 10 فولت لا تيوريم دو تيفنا لا طونسيون تيفنا الثاني. دونك لا سوم ديالهم عطاني 14.5 فولت اللي هي طونسيون دو تيفنا. ابري تندير شيما ايكيفالون دو تيفنا. دونك او تيفنا و ار تيفنا وترجع لا شارج بلاصتها ونابليك ديفيزور طونسيون غنلقى 6.62 فولت. دونك هادي لا بارتي تيوريك. الوغ باش نتاكد ان داكشي لي ريزولطا صحيحه دونك تمشي للوجيسيال. دونك لوجيسيال ترسم هاد لو مونتاج. دونك اون فوا تدير سيمولاسيون دونك ران تعطيك لو ريزولطا. دونك هالا فوالا 8 اللي خرجت لنا 68 هي هادي. دونك هادي لا طونسيون بي ا بي. دونك تتاكد ان الريزولطا صحيحه. بيان سور باش نعرف حتى او تيفنا دونك خصني نحيد لا شارج. دونك انا نقد نحيد نسيبريمي لا شارج وندير عاوتاني الران. عطيني هاهي عطاتني 14.5 فولت اللي هي لا طونسيون دو تيفنا اللي خرجت لينا تيوريكو. فهم. الوغ هاد لا ميثود هي اللي تنخدمو بها pour résoudre n'importe quel montage. يعني il suffit باش تخدم sur logiciel وتلقى لا سوليسيون بلا ما تحتاج شاك فوا تتقلب على تقول الاستاذ عطيني التمرين عطيني الحل ديالو راه متاكد راه مثلا الريزولطا اللي تخرج ليا راه ما تنعرفش واش صحيحه ولا لا. دونك il suffit باش تخدم باللوجيسيال. دونك il y a plusieurs logiciels. دونك كاين هاد سيركوي ويزار. دونك كاين هاد ليكزامبل. كاين بروتوس اللي هو حتى هو ديال سيمولاسيون الكترونيك. و بيان سور الا درنا هاد ليكزامبل في كورون كونتينيو راه كاين اكزامبل في كاع لي موديول يعني في الكترونيك دو بويسونس في السيمي كوندكتور في البنوماتيك في الكابلاج. دونك كابلاج بارفوا تلقى مثلا عندك ان شيما ديماراج وما عرفتيش الحل. دونك تدير سيمولاسيون سور لوجيسيال و تيعطيك لا سوليسيون.